واش حبيت نقول لك، ما راحش لل CRL. انا دوك هذيك كاين mise en demeure اللي انا demandé ت فيها دراهمي، جاب لي ربي حق كل لاعب. انا في الصيف هذا قعدت في l'équipe، ما حبيتش نبدل l'équipe parce que الحمد لله j'étais à l'aise ومازالني à l'aise في l'équipe هذه. ما نكذبش عليك، l'équipe هذه حلت لي بزاف بيبان، لحقتني l'équipe nationale، donc خير l'équipe فوق راسي. mais حنا en tant que joueur لا غالب، هذه الخدمة ديالنا وهذا هو الرزق ديالنا، donc لحقت وين ديت هذيك la décision. والانصار يلوموك، يقولوا لك شغل علاش كان ساكت ساكت؟ ساكت ساكت في الاشهر ساكت، جات ادارة جديدة شهرين. ولا غير la question هذه مليح ن répondi عليها هكذا باش même les supporters يفهموا مليح. انا العام اللي فات كنت نسال 8 شهور، ما déposé تش لل CRL. العام اللي فات درنا quatre grèves العام اللي فات، اللي jamais صرات كاع يتك في ال club هذايا. كي انا كي صحابي ما كاش اللي يحب يدير la grève وما كاش اللي يحب يروح لل CRL كي ما تحتمش عليه. donc joueur كي يلحق يروح لل CRL ولا يلحق يروح يدير la grève ولا c'est que joueur هذايا لحق les limites. donc حنا نحبوا ولا نكرهوا رانا نلعبوا في équipe كبيره، الحمد لله كاين بيرو فيها. حنا en tant que joueur الخدمة ديالنا في ال terrain، وكما قلت ونزيد نعاود لك دوكا، حنا الخدمة ديالنا هذه هي، ما عندناش مدخل واحد اخر. donc ان شاء الله تحسن الامور في الايامات اللي جاية ان شاء الله. هل عندكم الادارة هضرتوا معاهم؟ حبيتني نقول لك كاين ادارة وكاين joueur، هاد العفايس ما يخرجوش normalement كاع يتيك في la presse. نهضروا، كاين عفايس يقعدوا في l'équipe، هذوما ما نقدرش ن répondi لك عليهم كاع يتيك، يقعدوا في l'équipe و c'est confidentiel، هذوما ما يقدروش يخرجوا لبرا. كاين les supporters اللي ردوا عليا بزاف اللوم، يلحق نهار وين بالك انا نهضر، وين بالك انا نقول واش كاين. Donc انا راني في l'équipe، راني concentré على l'équipe. اليوم كيما شفتوا la première victoire تاع l'équipe وين كنت remplaçant، دخلت مديت كاع واش كاين، l'équipe ربحت، هذا هو ال plus important. المشاكل نخليهم de côté، كي يلحق ال match match، وكي تلحق la CAF la CAF، وكي يكون problème كاين اداره، كاين les dirigeants، نعالجوا الموضوع معاهم. عزيز، كاين الجماعة اللي يقولوا باللي عزيز بن عبدي ايامات الاخرين هذوما مخو وعقلو. فيسبوك فيسبوك، هذا لو يقول. قال لك عزيز بن فيسبوك فيسبوك. مخو il est ailleurs. وين ailleurs؟ ailleurs. قول لي بك وين ailleurs نقول لك. مخي في الصيف ما كانش ailleurs، في دوكاني في l'équipe يكون ailleurs. نهار يكون مخي ailleurs ما نجيش ن entraîner وما نلبسش تريكو ندخل نلعب. équipe تبدلت 90%، donc on doit accepter كاين des changements تندارو، كاين عفايس راهم يصراو، كاين عفايس positifs، كاين عفايس négatifs، كيما حنا كيما كاع les équipes. donc normal، انا عقلي راهو هنايا حتى النهار اللي نروح فيه، donc عقلي هنا، وكي ندخل نشمخ تريكو كيما العام اللي فات وكيما هذا العام، وعلى بالي القيمة تاع l'équipe هادي ونعرف القيمة تاع les supporters. وكاين des pseudo supporters اللي ما باليش انايا، بالك سبوني، بالك قالوا لي عفايس ماشي ملاح، انا ما نردش لهم. انا ما نردش كاع يتيك، انا من طبعي نرد داخل الميدان، ما نردش انا في les médias ولا في فيسبوك ولا. كل واحد حر، اللي حاب يكتب فيسبوك يكتب، واللي عنده page فيسبوك يكتب. انا joueur نخدم، نجي ن entraîner، انا نتحاسب في الستاد، نتحاسب لو كان manquer entraînement، لو كان ندخل نمشي. انا في هذا الشيء الحمد لله عندي عام ونص في l'équipe، jamais absenté d'entraînement، que ce soit مرضت ولا blessé ولا. العام اللي فات لعبت 56 ماتش، وهذا العام راني لاعب كاع les matchs، donc ن répondi في ال terrain انايا. وحاجه واحدة اخرى اللي تخرج على ال terrain ما نقدرش نهضر عليها انا كاع يتيك. انا joueur ماشي dirigeant ولا مشاكل واحد اخرين، كاين رئيس، كاين dirigeants، هما اللي ت posaو لهم les questions هذوما. انا l'essentiel من هذا المنبر نقول باللي ما عندي مشكل مع حتى واحد في l'équipe، ملي راهو في ال parking حتى للرئيس، ما عندي مشكل مع حتى واحد، هذا ما كان. L'essentiel ce soir, c'était les trois points, Aziz. Je pense que اليوم ما كانش عندنا كاع يتيك droit à l'erreur كاع يتيك، même si ما نلعبوش مليح، même si l'essentiel اليوم les 3 points، parce que كي تشوف انا لاعبين 5 ماتش، 4 matchs nuls و une défaite، je pense que مازال ما démarrيناش. mais انا على بالي وراني نشوف les joueurs هذوما في l'entraînement، joueurs ولاد فاميليا، الناس كاع جاية تخدم، الناس كاع عندها la volonté باش تعاود تحيا روحها. donc بالك مخصوصة شوية وقت، بالك كاين quelques retouches باك نعاودوهم هكذا و l'équipe démarrer. العام اللي فات بدينا جاب لي ربي pire que ça، اللي واحد ما امن ب l'équipe تاع العام اللي فات، que ce soit حنا des joueurs ولا حنا رفعنا ال défi. donc كيما هذا العام. كاين des joueurs جدد، homogène، équipe homogène، كاين des joueurs لاعبين، des joueurs راهم جايين. donc انتم تعاونونا en tant que journalistes، وحنا نعاونوا l'équipe هذه، وحنا en tant qu'anciens joueurs نزيدو نعاونوا les joueurs جدد اللي جاو. هايتو.